السلام عليكم عشاق الطيور، طيور الكناري والحسون والكالوبسيت وغيرها. كما كتشاهدوا في لا فيديو ان الطيور ديالنا كتقوم بالاستحمام في واحد النافوره جديده، هي اللي غادي تشوفوا معنا ان شاء الله في هذه الحلقه هذه. حكمنا بواحد التعديل في السلاكه ولله الحمد. الطيور ديالنا عجبها الجو الرائع، كما كتشاهدوا انها واخده راحتها في النافورة وفي السلالة. وكما أشرت سابقا، في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا طريقة تصميم النافورة بأبسط الأشياء. فتحية لكل المتتبعين، خاصة إخواننا في الجزائر وتونس ومصر والسعودية وجميع الدول العربية. خليكم مع لا فيديو، لكن قبل البدء المرجو الضغط على زر الاشتراك ليصلكم كل جديد. فتحية المحبة للجميع، أخوكم عزيزي.